لكم مني كل مودة والتقدير. ونبداو القصة ديال بوشتة. أنا بوشتة، ولد أمي فاطمة بنت الصواب والوجاب، وعندي اختي سميتها خديجة، أمي ماتولها جوج خوتي. كتشوف فينا وتقول الشمس طلعات. باه الدار ورث هاد الحرفة على باه وعلى جدو، وحتى أنا وأنا صغير كنمشي للمدرسة، ومن كنجي عند با نيشان المحل، وكنجي للدار. أمي تبارك الله كتحط غير الشهيوات المباركين المسعودين من يديها، كتحط غير الحاجة الزينة، بنت المعنى وبنت الكلام الرزين وبنت الكلام المعتق وماشي فزعية، وكتقول كل حاجة في بلاصتها ومستفى. تعلمت منها الكلام الرزين والكلام الموزون. كتقول ليا ما تجلسش وسط الجماعة واختار بلاصتك، وفين ما حطيتي راسك غتلقاه، وكون سيدي ومولاي يكون راجل، الراجل راه هو الكلمة، عندك ترجع في كلامك على الناس ودير ما يبان عليك. دايما كنت كنتعلم ان اللسان رطب كناكلو به الشوك، هكذا تعلمت من الوالدة ديالي. مشات ايام وجات ايام وتعلمت الحرفة انا مع با، كنجلس معاه في المحل كنشوفو شنو كيدير، وحتى انا كناخذ منه، هذا عطريه، هذا بخور، هذه ما عرفت شنو كيجيو كيديوها العيالات، هادو كيجيو صحاب الليلات، هذه كتجي السيدة اللي كتكون مريوحه وداكشي ومجدوبه. كل واحد حفظت له القوام ديالو شنو كيدي، وليت عارف البلاصة ديال السلعة، ولاو الناس كيخليو الاب ديالي وكيجيو يتعاملوا معايا. الاب ديالي زاد به الزمان لقدام وكبر مسكين وعيا وجه القلب، وما بقاش قادر يقابل المحل ديالو، وقال لي يا وليدي تبع حرفة بوك لا يغلبوك، انت كتقرا، ولكن وليدي واش تشد الخدمة ولا ما تشدهاش، دير ديبلوم في جيبك، ولكن وليدي جلس قابل المحل، انا راني عييت وراه ما عنديش من غيرك، انت شتي اختك بداو تيجيو فيها الخطاب، وغدا بعد غدا تتزوج وانت وليدي اللي غتقابل هاد الشيء. دينا با دوزنا عليه ومشى مسكين، قالنا الطبيب خصو يدير عملية، وغامرنا ودرنا له العملية. غدا حالته كتدهور نهار على نهار، كيزيد عليه الحال. دوز تقريبا 25 يوم من مور ما دار العملية وما تبا، وطفات ديك العوينة اللي كنت كنشوف بها انني قوي والزمان ما غاديش يغلبني، كاين با حتى حاجة ما واعرة. مات با الله يرحمه، وبقيت انا هو المسؤول على امي وعلى اختي، خصني نكون capable ونكون سيدي ومولاي. كنبيع وكنشري وكنجيب السلعة غير مخيرة غير متوله، وعندي العطريه كيف ما بغات الخاطر، اللي بغى العطريه مطحونه مرحبا، واللي بغات طحنها مرحبا. وخدامين معايا جوج ديال الدراري تبارك الله ما شاء الله، خفافين دراوش ولاد الجواد، حتى هما شاربين الحرفة وما عندي ما نقول، ولاو الناس كيجيو عندنا من بلدان لبلدان. قال لك اش ندير ما ندير، خصني حتى انا نتزوج ونكمل نص ديني ونجيب بنت الجواد وتجلس معانا في الدار. مشيت وتزوجت بواحد بنت الناس، طلبات ما تسال، قالت لك بغيت الذهب مرحبا، بغيت العرس مرحبا، بغيت الحاجة والحيجان مرحبا، بغيت التكاشط مرحبا، بغيت الحرير مرحبا، اللي طلباتها ما قلتش لا. وجات جلسات معانا في الدار، شوية شوية كتعري قصتها وتجي عندي للمحل اختي وكتبند وتبدا تتعامل ليا مع العيالات، اجي بغيتي تصاوبي، اجي دوزي عندي من الجهة الاخرى، لا ما تهضريش مع الراجل. ولات السيدة هي اللي كتعرف، لا نقول لك هذا القوام الزين وهذا القوام الخايب، فين عرفتي هادشي يا اختي؟ ولا كيزيد معايا الزايد وكنقول ياك ما اختنا تمشي دير ليا شي حاجة ولا توكلني ولا تفعل ليا ولا تترك ليا. حيدت القصة اختي شوية ولات كترمي الزيت من راسها وكتجلس اختي هكاك طولانطيه حدا الناس، جالسة ودارت شرعها بيديها وولات شروعيه ولسانها طويل. مشات ايام وجات ايام، واحد النهار جيت كنلقى الزفت كيطير من اللفت، هي اختي قول فيا نقول ليك، عاير فيا نعاير فيك، هدر فيا نهضر فيك. انا واقف السيدة ما حشمت ما تسحيات، هزات الكاس السما خبطاتو على رجلين اختي، قلت لها هدا يا اختي مازال ما درنا في التفصيل ما يتحرق، شفتي مازال ما درنا في الطاجين ما يتحرق. شطيطاتك وداركم الله يعاون. انا اختي ما تعاودش تولدها ليا امي، وهاد المراة شافت علينا الحارة والحلوه، ماشي عاد جي نتي عاد قطر بك السقف البارح تجي تبغي تفركتي عائلة. وزيدون اللي كتجي اختي في شروعيه وكتدخلي في يدك فين ما بغيتي وتبقاي جالسة تبيعي وتشري مع العيالات وتقولي وتهضري وتامري. سالات اختي داك العهد، جمعي شراوطك وسيري لدار امك الله يعاونك. طلقتها، حمدت الله اللي ما عندي معاها لا احمد ولا محمد. كنبيع وكنشري، وكان عندي نهار في السيمانة كناخذو اللي هو الجمعة، كنمشي للحمام، كنمشي نصلي، كنجلس حدا ميمتي وكناكل داك الكسكسو وكنعرفو فين كاين، وكنخرج الا كنت مع شي صحابي ولا هذا. مشات بيا الايام وجاني الطمع ديال الدنيا، وليت باغي ندير وباغي نفعل، وكانت عندي طوموبيله مخرشه، قلت خصني شي طوموبيله ديال اللوكس وشي حاجة واعرة وكذا وهذا وهذا وهذا. ما عليناش، المهم تغريت بزاف. كيجيو الناس وليت كنزيد في السلعة، وليت كنقول لهم خاصة العيالات اللي كيجيو كيبغيو يخدموا داكشي وكيديروا كياخذوا دوك العشوب باش يخدموا بهم دوك التشعويد ديالهم، اولا الفقهاء اولا الشوافات اولا هذا، كنزيد عليهم في الثمن. واحد النهار انا جالس، حلينا مع 9، جيت انا مع 10:15، جابوا لي قهوتي، جلست مع 11. جا عندي واحد السيد سمر طويل، باينة فيه السيد وقور محترم. السلام عليكم. السلام، عافاك شوف راه بغيت شي حاجة ولكن مقدرش نهضر قدام الناس وهذا. بغينا نهضر سيدي مرحبا، شنو بغيتي؟ هو المحل كله قدامك، تفضل اللي حب الخاطر. لا راه بغيت نوصيك شي وصية الله يرضي عليك. قال له ياه مرحبا. قال له عافاك بغيت شي لبيه، لبيه وتكون عينها مثقوبه ومخططه من صدرها، وها المواصفات ديالها، مثلا عطاه شي 2 ولا 3 ديال المواصفات. قال له كيفاش؟ قال له تكون ميبسه بحال محنطه وسميتو، راه بغاوها شي ناس من واحد الدول معينة، بغاوها وراه غيدفعوا فيها تقريبا 2 مليون. بانت لي 2 مليون، نقول هذا وهي همزه هادي. قال له شوف سير عطيني واحد السيمانة ورجع عندي. قال له صافي نيشان. قال له صافي كون هاني. جبد 100 درهم عطاها ليا، قال له هاي الحلاوة ها العربون، صافي نعول عليك، واخا صافي. وما خليت شكون وصيت، ما خليت لما نعيطت، وما خليت شكون وصيت، وكاع العطاره صحابي درت عليهم كلهم ما تلقاش دوك المواصفات. كندور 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 كندور، المهم انا ما نقولكش ما خليت لما قلتها، وكنوصي في التليفون وكنعيط لصحابي في المدن الاخرين. صافي طمعت انا، بانت لي 2 مليون. قال له الا صدقات وجبتي لهم هاد الشيء راه غيبقاو دايما من يحتاجوا بحال هاد الشيء، راه غيعطيو الملايين، ما كتهموش فلوس ان كيخدموا بهم ديك الخدمة ديالهم، وهما اللي عارفين شنو عندهم فيهم. سيد قال له صافي فيما تبغي شي حاجة. قال له شوف حنا راه موالفين تا ياخذوا هاد الشيء، وإلا عرفتي تدبر على هاد الشيء وكنتي سيدي ومولاي راه غتبقى تلعب بالملايين. راه هادشي كنقول لك هاد الهضرة صحيحه، شدها مني انا راه صديق ديالهم، وتنتعامل مع الدولة الفلانية والدولة الفلانية والدولة الفلانية، وملي كندبر لهم على هاد الشيء راه ما نقولكش على التدويره ديالي انا شحال. المهم انت راه غناك الله. قال له صافي مرحبا، ها حنا ندبروا على هاد، وعاوتاني يجيب ليا تدبيره اخرى انت راه عندك حلاوتك. قال له صافي مرحبا. دازت 5 ايام، جاية واحد السيدة لابسه جلابه، دايرة زيفها مهبطه حتى لهنايا، ومعاها واحد البنت شي شوية تكون المهم عندها ديك 20، السيدة تكون كبيرة شوية 50. وقفت حدايا وبدات تتكره. السلام، اش غنقول لك، انا راه بنت باب الله ومريوحه، وجيت دابا بغيتك فواحد توقف معايا واحد الوقفة، ما تعطيني العشبه الفلان فلانيه اللي كتهضر بلا سوال. غتعطيني العشبه الفلان فلانيه اللي كتلحس البنادم، غتعطيني العشبه الفلان فلانيه اللي كتخلي اختي ديدي كتغرب حتى وبنادم كيشوف غير بعويناتو. السيدة عدات ليه وقالت له انا راني بنت باب الله وكندير الليلات، واللي جا عندي على شي عمل كنقضي له الغرض ديالو، غتجمع ليا هادشي كامل، ولكن غادي انا عندي شي حاجة هنايا جايبها معايا في هاد الصاك. ايوا. خفت من بنادم يشوف، سبحان الله. قال لها ما كاين حتى مشكل، شنو؟ قالت له نزيدو ليه ندخلو شوية لداخل. جبدات لي جوج ديال البيات، وحده ما فيهاش دوك المواصفات والاخرى نفس المواصفات اللي طالب السيد، عينها مثقوبه مخططه من هنا، فيها الضربة هنايا كذا كذا، داك المواصفات. قال لها دابا راه نخدم بيهم، ودابا جيت عندك باش تعطيني واحد المادة باش ما يطلقوا لا ريحه لا والو، يبقاو محافظين وفيهم بحال ريحه المسك، ريحه كلا دايرة. انا بعدا وحده بغيت ناخذها من عندك. قالت له شوف ديال ماليهم مرصودين، قارية عليهم معزمه عليهم. بدات كتقر عق، شوف قارية عليهم معزمه عليهم، خداو من وقتي الكثير، وفين مشيت وفين مشيت الصحراء الفلان فلانيه باش دبرت عليهم وجبتهم، انت باغي ديهم ليا؟ لا لا، ماليهم غيخدموا بالثمن. عرفتي الليلة بشحال تتقام ولا راك غلط؟ شوف الله يعطيك الستر، دابا غنديروها معرفة، كل طرف الخبز وانا ناكل طرف الخبز، حتى انا راه بغاهم كيبغيهم ليا شي ناس وهذا، ونعطيك فيهم داكشي البركة اللي كتب الله. قلت له شحال باغي بالسلامة؟ انا راه هاد الليلة غتخلص 1.5 مليون ولا جوج، شحال غتعطيني كاع في هاد اللبيه؟ قال لها نعطيك فيها 20. قالت له شنو هي 20؟ ويلي استغفر الله، مشيت ديال البخور. قالت له تعطيني 5000 درهم مرحبا. فكر شوية، قال لها لا لا غليتي علي. قالت له بسلامه. السيد بقى كيفكر ان السيد غادي يجيب له 2 المليون، ما ضارب فيها ما هاز ما حاط ما مشى ما سافر ما دار حتى شي حاجة، غيجيب له 2 المليون وغيبيع له هذيك، وغيجيب له عاوتاني ضربات وحدين اخرين، وغيديرها معاه معرفة. وكيف ما قال له هو وضحك له بعقله، لان الطمع طاعون. قال له راه غادي تبدا تلعب بالملايين، قال صافي راه غادي نبدا نلعب بالملايين. جات السيدة مشى للمجر، حسب ليها 5000 درهم، عطاها ليها، حطات له ديك اللبيه وقالت له لا بغيتي يطلبوا لك اللبيه الاخرى عاوتاني المرة الجاية عاوتاني نجيبها لك. هزت العطريه ديالها وداكشي اللي خاصها، حسبت لها غير نص الثمن، مشات في حالاتها. ايوا بقيت جالس كنقايس سالت السيمانة، كنصوني، قال له حتى توفى السيمانة بالضبط وغادي نبان عندك، صافي كون هاني. خلى لي واحد النمرة ديال التليفون، كنصوني التليفون طافي، كنصوني التليفون طافي، كنصوني التليفون طافي، والو. واحد النهار جاني message طق بان هذاك التليفون راه شعل اللي كنصوني ليه، وانا نصوني، الو السلام عليكم، نفس الصوت، الو السلام بخير. قال له خويا دازت السيمانة وما جيتيش، راه اللبيه عندي، الامور ديالك الامانة في امانه الله، ها هي موجودة، ها عينها مثقوبه، داكشي اللي طلبتي، ودابا جيب الملايين واجي دابا وشوف، وانا وياك البيع والشراء الى الابد، اللي بغيتيها نحضرها لخويا. قال له عندك اللبيه؟ قال له عينها مثقوبه، اي مخططه من هنا، عندها جرحه في بلاصة فلان فلاني. قال له قال له سير بخر بها. العطا يطير دارت بيه، والشاطر كيتغدى مرتين، كحب على قلبو 5000 درهم شرا بها البيه اللي ما غيجيو لا ناس ولا غيخدموا بها ولا غياخدوها ولا حتى شي حاجة. مشات ليه 5000 درهم في ترميشة العين، مجرد انه طمع بواحد الانسان باع ليه الهضرة وباع ليه الوهم، زيدها على ديك القضية ديال بيع القرض ويضحك على من شراه.